السلام عليكم صحباتي الزوينات وصباح الخير. الصباح هذا يا اختي اي تصبحوا وتربحوا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. هذا النهار التالي ديال العطله، كي دوزتوا عطلتكم سافرتوا ولا غير في الدار، المهم فين ما كنتوا كنتمنىكم تكونوا دوزتوها فرحانين مرتاحين مع وليداتكم الناس اللي عزاز عليكم، وما يكون خاصكم حتى شي خرجتوا اللي كانت عندكم غير الصحيحه السلامه والهنا وراحه البال، راه كلشي عندكم. المهم نبداو الفيديو ديالنا بالصلاه والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. المهم هذا الفيديو البنات غادي ندير لكم، غندوي لكم فيه على المكنسه الكهربائيه او الاسبيراتور اللي عندي وكتسولوني عليها بزاف بزاف بزاف، وعدتكم غندير لكم واحد الفيديو خاص عليها. المهم كتشوفوني بعد راس الصباح هذا، بعد ما فطرنا وداك الشيء جيت نجمع هذا البيت هذا. اول حاجه بديت بها هو هاد البوفه اللي جايه عندي على شكل صندوق. هذه اصلا من صايبت الصالون درتها خصيصا بحال هكا باش نبقى نجمع فيها الالعاب ديال وليداتي، وصراحه زوينه كتجمع الروينه ديال الالعاب، كيساليو كتجمعي بحال حتى شي حاجه ما كانت، ولا جا عندك الضيف ولا مهم كتبقى البليصه مجموعه. ولكن هاد الصباح كنخويها كنديرهم فهاد الغونجمون هذا البنات خديته من شيئين، واش الثمن ديالو 59 ولا 69 درهم، ما بقيتش عاقله حيت شحال هادي وانا مكومونديها. شوفوا البنات تبارك الله قداش عرفتوا، راه كان كيبان لي في الصوره غير صغير، ولكن صراحه صدق كبير كاع اكثر من متوقع، وزوين وكيبقى واقف. المهم عجبني هكا في التنظيم ديال الالعاب ولا. المهم هاد الغونجمون هذا تقدروا تستعملوه فيه، كتخليوه في البيت الناس تجمعوا فيه حوايج، ديروا فيه بزاف ديال الحاجات. انا خديته زعما على حساب الالعاب ديال وليداتي. خويت هاد الصندوق هادي او هاد البوفه عامره غبره كندوز لها الاسبيراتور، حيت بغيت نولي والله الا الهضره الا كتمشي، بغيت نولي نحط فيها يا اختي الفراش ديال الياس. هكا الصباح فاش كيفيق كنطوي فراشو، كنخشيه في الكوان عامر بالكواش كل مره حل سد. هذه بعدا قريبه وسهله، قلت هاد البوفه هذه بقى نجمع فيها بعد الصباح الفراش ديال الياس، وفي الليل عاوتاني فاش نبغي نفرش له يجيني ساهل هكا وما يبقاش مبرزطني حتى هو. وخلاص ديك الغونجمون الالعاب راه جات زوينه، راه عجبتني حتى في شكل، وخصوصا جايه في داك الصفيبر، جايه مع داك الموطار، جايه مع الفراش اللي عندي في الصالون. المهم انا البنات نتوما كتشوفوا سبيراتور كندوزها على دوك القنات، شوفوا كي كدور وكتجمع. عرفتوا هاد البوفه هادي عامره غبره وعامره فراتت، وعاد راه خصها شي مسحه، راه خصني عاد نمسحها. خصني ندير هذيك الخلطه العجيبه الغريبه اللي فيت لي شاركتها معكم باش نمسحها من دوك البقع، حيت ولادي والله اللي كيجلسوا فيها كيطلعوا فوق منها ويجلسوا ويشتفوا كيرجعوها مسكينه حالتها حاله. صافي هنا غادي نطوي هذا الفريش قلت لكم ديال الياس، وغادي نديرو تما صافي يبقى نسد عليه وهكا غيبقى ليا قريب. وغادي ندوزو للموضوع ديالنا، هو المكنسه الكهربائيه اولا الاسبيراتور البنات. بالنسبه للمارك اللي عندي انا سميتها هوفر، واخداها هذه تقريبا ما عقلتش بالضبط امتى، ولكن مده واش 6 شهور واش 7 شهور، ما عقلتش بالضبط امتى. المهم دوزت بها. غادي نعطيكم معلومات ماشي غير هكاك، حتى راني جربتها وعاود تقريبا الاستعمال اليومي، كنستعملها يوميا اولا نهار نهار لا. المهم كنستعملها البنات صراحه غادي نقول لكم غزاله زوينه بزاف، عاوناتني في الشقه، عاوناتني كتحيد الغبره كتحيد الوسخه، خصوصا الناس اللي عندهم الحساسيه وما كيقدروش عاديك نفض وسوس والغبره كتبقى تطلع في السما، حيت كتنفضي بشي شيته اولا شي فوطه كتنفضي الغبره من لهنا كتخرج لك من كتمشي لك لبلاصه اخرى، ماشي بحال السبيراتور كتسفها كتجبد داكشي لداخل. بالنسبه لهاد السبيراتور البنات راه ما فيهاش الخيط، راها لاسلكيه كتشارجا فيها الشارجور. انا غادي نوريكم كلشي، غادي نوريكم حتى الكرتونه ديالها، غنجمع الصالون وغادي نمشي نقلب عليها وغادي نجبدها ونوريها لكم حيت مازال محتفظه بها. غادي نجبد الكرتونه ديالها ونوريها لكم، نوريكم لا ريفيرونس وكلشي والشارجور. المهم كي قلت لكم هذه راها لاسلكيه كتحيدي هذيك الشارجور ديالها الباتري ديالها وكتشارجيه، عندها واحد الشارجور صغير كتشارجيه. بالنسبه للشارجر البنات كتبقاو تشارجيوها كيكون الضوء احمر، انا غادي نوريكم من بعد الضوء احمر حتى كيولي زرق، عاد تحيدوها باش تعرفوا تشارجات مزيان. من الاحسن تخليوها تشارجا كامله باش ما تبقاش تقطع عليكم. كيكون الضوء ديالها في الاول احمر حتى كتشارجا وكيرجع داك الضوء زرق. هكاك البنات كتعرفوا هاد الشارجات كدي تقريبا من 3 حتى 4 سوايع وهي في لاشارج، كتكون شارجات مزيان وممكن تاسبيري بها الدار كامله. شتي هاد الوقيته اللي زعما اللي الباتري صافي عامر
كدوزي مثلا على الصالون، لي كانابي، بيت النعاس، الناموسيه، القناتي، كديلك تقريبا حتى طالعه في ساعه ديال المكانه. ساعه ديال المكانه بالنسبه للابارتمون دار هكا صغيره راها كافيه باش تخملي بها القناه. راه كتحبسها ملي كتسالي، عاوتاني كتسالي من بليصه، عاوتاني باش دوزي لبلاصه ما كتخليهاش كتفرفر. وبنات اللي كيقولكش فيها الصداع، بطبيعه الحال لا راسبيراتور فيها كتكون كدير الصوت، يعني ماشي داك الصداع الخايب، ولكن الصوت راه فيها. كي قلت لكم الاسم ديالها هوفر. بالنسبه لنا منين خديتها، واش خديتها من لي غران سورفاس؟ كاينين في لي غران سورفاس، مرجان، اسواق السلام، كارفور، كاين في الكترو بلانيت. انا خديتها من محل كيبيع كتجهيزات المنزليه، كاين هنايا في الصخيرات. بالنسبه للناس اللي ساكنين هنايا راه كيدير اثمنه زوينين. انا هذه البنات راه شاريها بفلوسي، ما كندير الاشهار لا المول المحل اللي خديتها من عنده ولا لا مارك هوفر. انا كنقول لكم الراي الصريح فيكم، كانت خايبه نقول لكم خايبه. واحد السيد كي قلت لكم ما عقلش لابير الواقيلا، لابير لدو الصخيرات. كاين كتفوتوا البوسطه شويه على يدك اليسار قبل ما توصلوا للرومبوان الجدارميه، راه كاين واحد المحل راه حل غير مؤخرا، حل واقيلا غير في هذا رمضان هذا اللي فات. يلا زعما محل جديد ماشي زعما قديم، وتبارك الله عنده كل شيء عنده. والمحل فيه الفوق والتحت، فيه الثلاج، الماكن، كل شيء اللي طرح لكم على البال كاين تمايا. وانا ديك المده فاش مشيت عنده كانوا يلا حالين ودايرين اثمنه زوينه على كل شيء. هذه خديتها ب 1050 درهم، 21000 ريال. صراحه ثمن راه لا علاقه، 21000 ريال، حيت هي الثمن الاصلي ديالها كدير 36 34 بحال هكا. وإلا كانوا دايرين فيها برومو في الكترو بلانيت ولا في هاد لي غون سيرفاس كيديروا كترجع بحال دابا واحد الاخت قالت لي في التعاليق، قالت لي لقيتها في مرجان ب 28000 ريال، 1400 درهم. واش ناخذها؟ قلت لها غير خذيها، قلت لها راه غادي يزيدوا فيها الثمن غتولي غاليه، تقدر تاخذها ب 1500 درهم، 1600 درهم على حسب كل مره واش كيدير لها في الثمن. انا هذه البنات خديتها ب 21000 ريال. الا خديتوها من محلات عاديه لقيتوها كتشاطري على راسك، كينقص لك 50 درهم 100 درهم على حسب انت وشطارتك. اما لي غون سيرفاس صافي كتلقاها بالثمن بري فيكس، ما كينقصوا لك منها حتى ريال. بالنسبه للريوس البنات اللي كيجيو فيها ثلاثه، كاين داك الراس الرقيق اللي شتو اول واحد خدمت به كاع، جبت به سفيت به ديك الغبره اللي كاينه في ديك البوفه. داك الراس الرقيق كيوصل لبلايص اللي صعيبه، ما بين لي كانابي كديروه في داك السكه ديال السراجم، كديروه في القناه اللي صعب ما صعب تجبدوا بهم الغبره. بحال دابا انا هاد لي كانابي عندي فيهم دوك لي بيك، دوك التقيبات هكا كيتجمع لي فيهم الغبره، راه ما كيبغيوش يتحيدوا الا ما درتش هذاك الراس الصغير. كاين الراس الاخر اللي جاي فيه بحال المشطه، هذاك كدوزو على فوق لي كانابي، فوق المخد، في اي حاجه كدوزو كيجبد لكم الغبره. بالنسبه للراس الثالث هو هذا البنات، جاي كبير بحال هكا، كنركبو راكم شفتوا كيفاش كنركبو، وجاي فيه هذا البول هادي كتشطبوا به اولا كتاسبيريو به الزرابي وكتاسبيريو به حتى الارض، وكتجي خفيفه وسهله في الاستعمال، ماشي بحال داك الخيط جروخ ديما البريز كيكون قريب لك، اولا داك الخيط كتبقاي تشاكلي فيه. هذه كتشارجيها وخفيفه سهله كتستعملوا. حتى دوك الريوس اللي لاحظتوا راهم لاصقين فيها داك الراس الرقيق، راه شفتوا فين خشيتوا في ديك البليصه اللور تما فين كيتخشى، الاخر اللي فيه ديك المشطه لاصق فيها. من غير هذا الراس هذا الكبير اللي كيكون بوحدو كتفكوه حتى هو مثلا باش ما تشد لكمش البلاصه، كتفكوه كتخبيوه هكا في شي مجر. انا كنديرها في داك المجر ديال البلاستيك، داك المجر التحتاني هو فين كنديرها. وكاين اللي مثلا عندها لي سباس وبغات تعلقها في الكرتونه ديالها، كتجي معها واحد العلاقه كدير لها واحد الفيس في الحيط، كتلصقيها في الحيط. وكاينه ملي كتعلق كاين عندها البليصه ديالها كتعلقيها كتخليها هكا بلاصتها باينه. بزاف الناس هكا كيعلقوها. هانتوما هذا هو الشكل النهائي ديال الصالون بعد ما اسبيريتو مزيان البنات. عرفتوا راه دوزت على كل شيء ومازال شارجور خدام. مثلا الا بغيت ندوز البيت النعاس، بغيت ندوز كل شيء، راه غادي ندوز وغادي تاسبيري ليا وغادي تسالي، ما كتقطعش زعما وانتوما خدامين بها. غير كي قلت لكم خليوها تشارجا مزيان. انا هنا راه مشيت قلبت على الكرتونه ديالها، هي هذه البنات اللي بغات تسكرينيها كي قلت لكم لا مارك هوفر. ها هي هذه، ما راسمين فيها هنايا لي بياس وكل شيء، وتلوين اللي فيها زوين الاحمر والكري.
انا كنحاول نوريكم. بالنسبه لا ريفيرونس اللي كتسولوني عليه، ها هو هذا البنات اللي بغات تسكرينيه باش تمشي تاخذ بحالها، كتعطي لا ريفيرونس كيعطيو صافي حيت تقدر تكون فيها ماركات، تقدر تكون فيها انواع، تقدر تكون فيها بزاف ديال الحاجات. المهم لا ريفيرونس كيعطيوك اختها بنت عمها، اختها ماشي تا بنت عمها، اختها. المهم هو هذا اللي كندوز عليه صباح البنات، هذا هو لا ريفيرونس ديالها اللي كتسولوني عليه بزاف. المهم انا حاولت نجاوبكم في هذا الفيديو على كل شيء، باش هكا البنات اللي كيسولوا ويعاودوا غادي في هذا الفيديو غير تفرجي فيه غتلقاو الاجوبه ديالكم زعما اللي كتسولوني عليها كامله هنايا. هانتوما هنايا هي دي بالعربيه مكتوب فيها عاوتاني كاع المعلومات ديالها هنايا، كنحاول نقربها لكم باش تشوفوها. وتاهي فيها لا ريفيرونس ورقم المنتج، المنتوج هو هذا اللي كندوز عليه صبعي. ضروري البنات تسكرينيو الا بغيتو تاخذوا بحالها. وهنايا البنات حاشاكم بعدا وسمحوا لي بزاف على المنظر، ولكن ضروري نوريكم شحال كتجبد. شوفوا هنايا غادي نحلها، ها هي ملي كتحل من بعد ما حيدت داك العصا الطويله ديالها اللي باش كنعصبيرو الارض والزرابي، كنبرك على ديك البوطون الحمراء بسهوله كيتحل. هنا البنات من كيتجمع ما فيهش داك الكيس هكا ديال البلاستيك اللي كيكون، لا هكا هذا هو الفلتر ديالها صافي كتسوسوه. شوفوا البنات كيبان لكم الصالون نقي، كتبان لكم، ولكن قلت لكم راه كتجبد شي غبره اللي ما كتشوفهاش العين المجرده. الشعر راكم حنا عارفين العيال الشعر حنا غاديين وشعرنا كيطيح خصوصا اللي كترضع ولا المهم تقريبا العيالات كاملين شعرهم كيطيح، راه كتجبد العجب. هذا البنات هو الباتري ديالها، شفتوا فين لاصق حتى هو في داك البوطون الحمراء كنبرك فيه وكنجبد وكندير له الشارجو ديالها راه كيجي معاه حتى هي. هانتوما هنايا كنوريكم، شوفوا هاد الضو هاد البوله هادي شعلات بالحمر، كنخليها كتشارجا حتى كتولي بيضاء اولا زرقاء اللون ديالها زرق. ملي كتولي اللون ديالها زرق صافي كتعرفوا تشارجات كامله، هي شحال ما شارجيتوها مزيان، ولكن الا خليتوها تشارجا كامله صافي كتبقى تاسبري لكم مزيان ما كتقطعش لكم كل زعما شويه، خصك تمشي تشارجيها. داكشي باش من الاحسن خليوها تاخذ الوقت ديالها الكافي في لاشارج. واخا قلت لكم 3 ولا 4 السوايع ديال لاشارج وكتخدم تقريبا واحد 45 حتى ساعه ديال المكانه وهي كتخدموا بها كتاسبر، هذيك الساعه ديال المكانه كافيه وراها اقتصاديه ما كتاكلش الضو. دابا البنات غادي نفكها، غادي نحلها، نحيد داك الفلتر هذا الدخلان ديالها، وغادي فيها واحد اخر حتى هو غادي نوريه لكم. المهم قلت لكم راه كتحل كامله كتفصل باش ندير لها التنظيف العميق. وبطبيعه الحال ماشي كاع لي بيس ديالها كيتغسلوا، ولا البنات غير هادو اللي غادي نوريكم دابا اللي غادي نحيد ونغسلهم هما اللي غادي يتغسلوا. اما داكشي الاخر بحال الموتور ديالها هانتوما شوفوا هذه كي دايره بحال قلتو دابا هذه غير هاد المشطه هذه هي اللي غادي نحيد لها هاد الشيء هنايا بهاد المقص حيت داك الشعر لاصق. اما الباقي غادي ندوز عليه غير بواحد الشيفون اللي يكون هكا ناشف، نحيدو غير ديك الغبره السطحيه وصافي. اما هادو ضروري خصهم يتغسلوا، ولكن ماشي الغسيل اللي تسمعوا الغسيل كل نهار ولا كل سيمانه، ولا تقريبا واحد المره في الشهر. الا كنتو كتستعملوها بزاف كتغسلوها التنظيف العميق ديروه لها مره في الشهر، حيت فوق ما تغسلات مزيان كتعاود كترجع بحال جديده، كتجبد اكثر حيلا كتولي خدامه مزيان. اما ملي كتعمر كتولي عامره بالغبره بحال دابا كي شفتوا بحال قلتو الخدمه ديالها كتولي شويه ثقيله. نتوما تقولي ما عرفت مع لاسبيراتور ما بقاتش كتجبد بحال الاول ولا شويه، ولكن لا راه غير من الغسيل. غير هو كي قلت لكم عرفوا شنو تغسلوا. هاد لي بيس هادو اللي جبت انا البنات هما اللي تغسلوا فقط، وراه كاتبين فيها في هاد اللعيبه هادي اللي هاد الكاس ديالها اللي فيه واحد الورقه صفراء الا رديتوا ليه البال راه مكتوب فيه تما انه صالح للغسيل، وراسمين لكم تما شنو هما لي بيس اللي خصكم تغسلوا وخاصهم ينشفوا مزيان. بحال دابا انا هادو غسلتهم اليوم غادي نخليهم هكا فشي شبيكه في السرجم ولا في البالكون، تخليهم يقطروا ينشفوا 24 ساعه. ماشي تغسليها وتنشفيها دغيا هكا بشي زويف ويجي نستعملها سيغ بلاص، غادي تخرجي على الاسبيراتور ديالك وتضربي كلشي في زيرو. كتغسليها وكتخليهم كيقطروا على خاطرهم 24 ساعه. البنات راه كاتبين فيها خصها تبقى نهار كامل 24 ساعه وهي كتقطر، وعاد ديك الساعه فاش دوز 24 ساعه كتاخدي واحد الفويطه وكتنشفي مزيان، كتاكدي بلي ما بقاش فيها نهائيا الحس ديال الماء، حيت هذه الضد ديالها او لا زعما اللي يخرج عليها هي الماء. صافي البنات ضروري ما تخليوها تقطر
النهار كامل وعاد نشفوها بشي فوطه مزيان، عاد عاودوا استعملوها ما تستعملوهاش سور بلاص. حاجه اخرى اللي بغيت نزيد نوصيكم عليها فاش تاخذوا الراسبيراتور ديالكم ولا اي حاجه هادشي ديال الضوء ولا المهم ديال الاجهزه المنزليه، ضروري ما تاكدوا بلي غادي تاخذوا الكارانتي. واخا تاخذوها من محل زعما غير كصغير ولا تلقاوها عنده ولا فين ما خديتوها، ضروري من الكارانتي راه كيعطيو فيها عام ديال الكارانتي، حيت هادشي يقدر مازال ما داز العام ووقع تلقاي فيها شي ديفوت وتحرق توقع فيها الله يستر شي حاجه ما هياش، بعدا كتلقاي عندك داك الكارانتي ضمانه. يا اما كيقدوها لك الا كان شي حاجه فيها ما يتصلح زعما كيتصلح، الى ما فيها ما يتصلح راه كيبدلوها لك بواحده اخرى، كيعطيوك واحده اخرى بلاصتها. داكشي باش ضروري الكارانتي تحتفظي به هو والكرتونه وكل شيء تحتفظي بهم باش لا يستر لو وقعت شي حاجه كتلقاي الضمان ديالك راه عندك. صافي البنات هنايا غسلت هادو كنخليهم يقطروا شويه، دزت لهاد الموتور ديالها وهادي. المهم هادو البنات كي كتشوفوا خديت غير واحد الزويف ناشف، هذا درت عليه غير رشيشات ديال الماء، زيت غير هكا الماء بيدي ورشيته هكا شويه صافي. اصلا هادو راه ما كتوصلهم الا راه حطوا راه ما فيهم لا غبره لا والو، ما عندهم حتى شي علاقه من غير داك الاخر الراس باش كناسبيرو الارض هو اللي كيكون شويه مغبر من الجناب كيتمسح. بالنسبه الفلتر البنات راه فيها جوج ديال لي فلتر، هاد الاسبيراتور داك الاول اللي غسلت وهذا البنات حتى هو كتجبدوه وكتغسلوه، هذا اللي جاي بحال الثوب حتى هو كتجبدوه وكتغسلوه، ولكن انا ما غسلتوش حيت عندي نقي يعني غير كنمسحو. ولكن غير هذا ديال الثوب هذا الا كان عندكم البنات موسخ حتى هو فيه الغبره جامع الغبره كتغسلوه. ما كانش حيت هذا زعما ما كيجمعش الغبره بزاف، ولكن الا كان عندكم مغبر بزاف حتى هو كتغسلوه تنشفوه بنفس الطريقه وهكا كنكونوا تهلينا فيها. وصافي الغزات ديالي هنا كيوصل الفيديو للنهايه، كنتمنى يعجبكم ونكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. وكيف العاده ما تنساونيش من اللايكات والتعاليق الزوينه ديالكم اللي كتفرحني وتشجعني على المزيد، وحتى نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.